ننصحكم بها، عمركم تفرطوا فيها، هي الوالدين. والله العظيم خاوتي هي الوالدين. نجاحك في الدنيا راهو متعلق بوالديك، في الدنيا وفي الآخرة في زوج. النجاح تاعك في الدنيا وفي الآخرة والله غير كلشي بدعاوي الوالدين. أنا قلت لكم 2021، النهاية تاع 2021 كي طلعت مهدي وزين وخويا zéro zéro، ما عندي حتى ريال. تعرفوا شي هي zéro؟ zéro. من 2022 وجيب لهنا نعم عليا ربي، وعاد عندي رصيد في البنك مخبيه الحمد لله، وعاس راسي به، واموراتي ماشية والدنيا زاهيه على الكيف الحمد لله. يعني باش تحط في راسك باللي اذا حبيت تنجح، اذا حبيت تطلع، اذا حبيت النجاحات ربي يبارك لك فيهم، والديك. خليك دايما مليح مع والديك. تتقلق منهم، يقلقوك بالهضره، احملها، اسكت وعطيهم غير الحاجة اللي مليحة، partager معاهم غير الحاجة اللي مليحة، parce que هذيك الدعوة تاع الوالدين هي اللي تطلعك، هي اللي تمنعك من شحال من حاجة. هذا واش نقول لكم. C'est vrai. وين تسكن في قسنطينه؟ في البراشمه. وين تسكن في قسنطينه؟ في البراشمه. المهم هذه هي الحكاية تاع كيفاش قطر وطلعت لي الفيزا وهبطت لاسبانيا. وصلت لاسبانيا وشفت هذيك اوروبا اللي انا كنت نحلم بها، واوروبا اللي كنت ندور بها. وعلاش دوكا يقولوا لي الناس علاش تحب اسبانيا بالضبط مدريد؟ parce que انا كنت محروم من هذيك النظرة تاع اوروبا بالورق، كانت حلم نشوفها حلم كبير بزاف. وربي كي عطاني الورق وعطاوني الفيزا، اول بلاد دخلت ليها هي اسبانيا، واول مدينة اللي تبهرت بها مدريد، قعدت في بالي مدريد. يعني malgré درك واش نشوف تبقى مدريد الحب، مدريد العشق، مدريد القلب، مدريد القلب. دوكا صاحي ما فيهاش، ما كاش كيفاش. مدريد تقعد هي الاولى عندي في العالم. ندور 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 على البلدان، ندور كذا نتقلق فيهم، بصح في مدريد شغل نرتاح. شغل نتايا زدت في قسنطينه، كبرت في قسنطينه، كي تعود في قسنطينه تحس بالامان. Home I am home، راك في دارك، لتم ترتاح فيها. هذه هي. المهم خاوتي partage maximum 10,000. والله normalement 10,000 وصلنا لها قبيل، اقسم بالله 10,000. الناس ماشي حنايا، كاينه فئة قليله كي تعود تحكي مع الناس بنيتك وبقلبك، واحد يقول لك علاش تكذب، واحد يقول لك علاش تخرط، واحد يقول لك، وتوري لهم تقول له هاي الورقة الفلانية وهاو la preuve وهاي كذا. ما فهمتش علاش ما يعجبهمش الحال، مع اني قاعد ن partager معاكم في حوايج اللي تستفادوا منهم نتوما في حياتكم. هادو الحوايج اللي قاعد ن partager فيهم normalement تستفادوا منهم ولا لا؟ على ما نظن هادو حوايج. واللي يحبوني اكيد، واللي يحبوني يتفرجوا في ال live. كي تشوف واحد هضر لي اني نعرفك ولد عمي مصباح، والله غير يعرف بابا يا حلو مصباح، مصباح الله غير يعرفوك مصباح، راك شايع في ال live هنا. L'équipe كي تشوفوا واحد دار لي commentaire عيان جاوبوا نتوما، l'équipe نتوما الجيش تاعي normalement راكم في كتافي، انا دايما نضرب عليكم وما نبغيش عليكم. ها عجبتكم شوية؟ Ça va شوية؟ نجيبو هويدا.